تندالك يا ما ويا ما بليل الغربة اشتقنا وغنينا لك اشتقنا لك يا بلدنا الحلوة يا بلدنا اشتقنا لك فيك الأهل وأغلى الناس وأحلى قطرة ترابي كلمة أهل وسهلة دوم مكتوبة أبوابي فيك الأهل وأغلى الناس وأحلى قطرة ترابي كلمة أهل وسهلة دوم مكتوبة أبوابي لفينا بلاد المعمورة ما شفنا بزمان بصورة لفينا بلاد المعمورة ما شفنا بزمان بصورة تهني بجمالك يا بلدنا يا بلدنا سنالك يا بلدنا منحبك يا بلدنا كتير يا بلدنا نهواكي ومهما بعدنا عنك غيرنا ما بنقدر ننساكي منحبك يا بلدنا كتير يا بلدنا نهواكي ومهما بعدنا عنك غيرنا ما بنقدر ننساكي نذكر اسمك ليل نهار عبدالك يا بلدنا كتار نذكر اسمك ليل نهار عبدالك يا بلدنا أبطالك يا بلدنا يا بلدنا سهنا لك يا بلدنا أثار يا جماعة الزواج نعمة إيه بالله نعمة من كان يتصور أمي تراكي تصير مرتي وتلاطفني وتدللني وتسمعني الكلمة الحلوة وتسوي لي القهوة الطيبة طول بالك بعدك تازة أخي بكرة بتندم بكرة بتقاي ما بتلاقي أخي عولتها عسل واخرتها بصل لا أخي لا راح يضل على طول عسل اتهمت راح يظل عسل وبصراحة يعني أنا ترى هسه خليتوني أشتاق لعروستي إيه نعم وعلى عناد العزاب غنوا يا شباب
مش على بالك اليوم اسأل عني ماما خطرتش على بالك اليوم اسأل عني وعيني بقى فيها النوم النوم يا مصهر خطرتش على بالك يوم اسأل عني ما خطرتش على بالك يوم اسأل عني ما خطرتش على بالك يوم اسأل عني وعيني فيها النوم النوم يا مصهرني ده انا قلبي بيسألني ايه غير احوالي ويقول لي بقى يعني ما خطرتش على باله على باله ده انا قلبي بيسألني ايه غير احوالي ويقول لي بقى يعني ما خطرتش على باله امال غلاوة حبك فين وفين حنان قلبه وفين علاوة قربك فين فين الوداد والحنيه امال علاوة قربك فين وفين حنان قلبه عليا وفين علاوة قربك فين فين الوداد والحنيه اسأل عن اللي قضي
الله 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 حبيبتي أم تراكي اتفضلي اترجاكي والله لا يحرمني من رؤياكي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله قمر مصور لسانك سكر أحلى منظر سلم كرر اشتاقتي لي كثير وانتي أنا أقول شنو رأيك لو نطلع برا القهوة شوية نتمشى بزنس إز بزنس وليش الزواج مو بزنس لازم ما ننساش العمل والإنتاج أبايل علاش عم تضحكوا تقبروني؟ أهلا أهلا وسهلا بأختي صبرية صح النوم هسه يلا قعدت يا أفندية بعد وكيت هاي لي هسه نايمة؟ يا حصرتي علي هلا هلا نايمة هي على قامتي طول الليل لا نمت ولا غمضت العين سهرانة وما في إلا فطوم خان وما بتحكي لي وبتمدح لي بهذا يلي مدري شو اسمه عفيف لا اسمه لطيف لا الظريف ظريف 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 فكرتني في ظريف فين ظريف ما أدري من البارحة لليوم أنا ما شفت الظريف عجب يخرج من غير إذني بالمجد حتى هو قليل تربية هاي علشانك ضربتني لأنك تهجمتي على ظريف قدامي وانتي ياهو مالتك بظريف عليك ياهو مالتك بظريف بتكون الصراحة من كتر ما حكت لي عنه فطوم ومدحت لي اياه ووصفت لي اياه صار له معزة خاصة بقلبي ويمكن أول ما أشوفه افتح له قلبي وصار حب حبي نصيحة لله ظريف سطحي وسخيف ها شو هذا؟ ليش هيك بتحكي عن ظريف هيك كلام؟ ها؟ وانت شو رأيك بظريف؟ ها والله ظريف الحقيقة خوش ولد ويعجبني ايوه هاي قال ما فيش منه ظريف ما يسواش فلس إذا غدرت الأسعار هاي شو هذا هاي على ذنكم شبيك شبيني باش نقدم نمرتي قبل ما تطير رقبتي أي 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 يا عليك لحط اللي إيدي ميدك ولا معيب عليك تتهجم على حرمة ضلع قاصر أكسرها لإيدك أكسرها لك بعدها عروس تريد تنعنع لضلوعها أكسرها أطلقها ليدك فوت فوت انزع هدوم صبرية والبس هدوم ظريف فوت نو يعني نو واي بيكوز فطوم هيز أن بيس لافز مي وهلا ما رح أشلح أوعيه لحتى أتأكد إنها استوت لك وإذا سألت عليك وينها؟ إذا سألت علي إيه؟ إلا إجا ظريف وترك لك هالمكتوب خصوصي إليك والباقي اتركه علي يلا خاطرة يلا دروح مع السلامة أسمعوا يا جماعة أنا حسيت اللي صوتي أحلاه بعد الزواج ويمكن يحلى ويزيد يحلى ونولي مطربة مشهورة ونهدي لكم كل واحد صورة من هوني لك الوقت باش نطلب من غيري يطربكم ونعرف اللي يعجبكم
تبيع العين تلوم النظر لا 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 تعتبي على عين لا تلوم النظر ما في حدا خلقان قلبه من حجر يا ويلي قمر يستلفت بحسن العيون لا لا تلوم عيون بتحب القمر يا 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 ربي ولك هيا ولك عيني يا مولاي قلبي جريح الهوى وقلبك فر ماشي لك قلبي جريح الهوى وقلبك فر ماشي بعد طول القلق شفتك بغايافلاتك وشريان قلبي حطرق من كتر لعتاتك وسهام لحظك مرق وغلغل بدايام ماتك لكني بموجة غرق عايش طوط بحرية وتهدي اتهدي اتهدي بالنقل اتهدي يا بردي لك ردي لك ردي شعرات ردي حتى نخيم عدم الليل شبينك بيطوي حتى اتهدي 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 بالنقل اتهدي يا بردي لك ردي لك ردي شعرات ردي حتى نخيم عدم الليل شبينك هدي هدي شوي اللون انت وقمر بلادي طو هدي هدي شوي اللون انت وقمر بلادي طو بتنسيني بنسى النوم بياخد فكري وبيودي اتهدي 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 بالنقل هدي يا بردي لك ردي لك ردي شعرات ردي حتى نخيم عدم الليل شبينك بيطول حتى اتهدي هلا
بردك لك ردك لك ردي شعرات تردك حتى نخيم عقل الليل جبينك بضوء حسيت هدك هل هدك هل هدك بالنقل هدك يا بردك لك ردك لك ردي شعرات تردك حتى نخيم عقل الليل جبينك بضوء حسيت هدك حتى نقيم عدم الليل جبينك بيضوي حد حد. يا عليكي يا عليكي شو ظريفة وانتي رايقة. ليش لما نكون مالي رايقة يعني ماني حلوة؟ انتي حلوة وظريفة بجميع الحالات. ايه نياله منو هاد؟ صاحب النصيب. ستي ستي وكلام الليل شبو. يا لامتي قديش حكتيلي ومدحتيلي وشرحتيلي عن هذا يلي شو اسمه. ذكرتيني ظريف. يا ولد يا ظريف ولك يا ولد يا ظريف وطرش ان شاء الله. لا وليش هيك عم تنادي له بهالنشافة وهالاسم ازاز؟ على حساب كنتي معجبة فيه؟ هو شيت يعني ماني معجبة فيه معجبة فيه بس يعني لولا هالعشر 12 علة اللي فيه. لك اختي ما في حدا خالي من العلل تقبريني فطوم خانة. صح لك اختي بس يا حبيبة قلبي ظريف تخنها وزودها اولا كسلان وتنبال وبيحب رخي البدن. اي لمين هاي؟ اليك يا كذابه. لك مو امبارح كنت عم تقليلي انه ظريف مثال الخفه والرشاقه والنشاط واذا مو مسد صبري خانه اسالي المرايا والبلور والبلا. بالله وامتى قلت لك هالشي دخلي؟ يقطعوني ان شاء الله مبارح. بعدين انت ليش دخلك عم تدافع عنه ولا انت شفتي شي؟ لا بتعرفي شي؟ لا بس يا على قامتي ما بعرف ليش ارتحت له ارتحت له بدون ما اشوفه او اعرفه. لك اختي وينه؟ مثل ما بيقول المثل نفع صاحبك بشي ما يضرك. شو رأيك فطوم خانم تتنازلي لي عن ظريف وبنوبك ثوابه؟ نعم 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 بعدي شو مفكرتيني مثل حكايتك جذبة مثل ما تنازلتي عن أبو جاسم لأم تراكي؟ وينك؟ إذا بدك تفكري هالتفكير بترجاكي ورجيني عرض كتافك لشوف. وينك فطوم خانم؟ معك مهلة 3 أيام يا بتتجوزي ظريف يا بتخليني اتجوزه انا. بس بدي منك قبل ما تنغشي فيه استني وشوفي. يا ظريف يا ظريف. نعم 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 تفضلي ظريف. راح يا شريكة مرتي. لوين؟ والله ما ادري وين بس قبل ما يروح نطاني هاي الرسالة وقال لي تنطيها الفطوم خانم وقبل ما يطلع من القهوة الحقيقة طلع صورتيك وظل يباوع عليها بحنان. ولي شكو؟ ما في شيء. فطوم تولول على الفاضي وسبب هذا الكل هو الحب. اي ما ثماش حتى شيء اللي هد جبروت المرأة إلا الحب. Thank you.
تبي هجرة حبيبة ما تبكي؟ ابكي فطوم خانم ابكي، خدي راحتك. مين كان شك يا ما؟ دمعتي تقيلة. اكسر ليش راس بصل تشتمي؟ لا ارش لك شوية فلفل على عيونك. شو الجواز جدبك ولا؟ اصبح وينك فطوم خانم؟ شو رأيك؟ اسلخك طيارة على رقبتك، خلي الدمع يهر هر من عيونك مثل الشلال. لا دخيلك، عليك ايدين مثل المخباطة، هاد راس بني آدم مو بطاطا. اصبح وينك؟ بلا ما تبكي. يا جماعة اسمعوا شو كاتب لي بالرسالة. شو كاتب ليك؟ إلى الآسية المتجاهلة الناسية فطوم هيس أند بيس، وأخيرا وجدت أن الهرب خير من اليأس والتعب، صارحتك بالحب ولم ترضي، وداعا ولم تعرفي أرضي. أبكي ولا ما أبكي؟ اضحكي بعبك ارتحتي. فطوم خانم اللي بيعش بالرخيص بيعي بالغالي. وينك فطوم خانم؟ أنا رأيي إنك تعملي مذكرة بحث عنه وتطلبي وتدفعي جائزة للي بيلاقي. هلا المهم شو بتنصحوني؟ أنا أنصحكم تسمعون. Thank you.
وين صار، والله ما أدري وين صار. أنا خبرت عنه كل الحدود والمخافر والمطارات، وأنا خبرت المستشفيات والوتيلات وصورته عممتها على كل الجرائد والمجلات. لك أختي ليش كل هالقد مهتمة بظريف أفندي؟ لأنه حرام. استويت لسه؟ لسه في عندي أمل برجوعه، ولسه في عندي مفاجآت. تركوني أعيش مع الأفكار، وأنتوا عيشوا مع الصوت الحلو وحديث الأوتار. مرحب هلا بيكم يا حبابي، كيف الاهل في البلد طولت انا غيابي. هلا مرحب هلا بيكم يا حبابي، كيف الاهل في البلد طولت انا غيابي. وهلا مرحب هلا بيكم يا حبابي، كيف الاهل في البلد طولت انا غيابي. هلا مرحب هلا بيكم يا حبابي، كيف الاهل في الأهل في البلد طول كان غياب. مدري قيلي بتعلق ولا الشجر لاحل، هب الناس موحلك سلمت أنا سلاحل. مدري قيلي بتعلق ولا الشجر لاحل، هب الناس موحلك سلمت أنا سلاحل. لا تعجبوا حبابينا من نسمي لفاح، ملكة كليب وحلق والرمشي ذباح. هلا مرحب هلا بيكم يا حبابي، كيف الأهل في البلد طول كان غيابي. وهلا مرحب هلا بيكم يا حبابي، كيف الأهل في البلد طول كان غيابي. هلا مرحب هلا بيكم يا حبابي، كيف الأهل في البلد طول كان غيابي. كيف الأهل في البلد طول كان غيابي. صبرك يا زين تطور بحل الأذى غيري، قاضينا أمس العاصف بين الأغى غيري. صبرك يا زين تطور بحل الأذى غيري، قاضينا أمس العاصف بين الأغى غيري. هب الناس أمو حلك ورجعنا للدير، موعدنا هال للقمر لا تنسي يا صغير. هلا مرحب هلا بكم يا حبال، كيف الأهل في البلد طول كان غيابي. وهلا مرحب هلا بيكم يا حبابي، كيف الأهل في البلد طول كان غيابي. هلا مرحب هلا بيكم يا حبابي، كيف الأهل في البلد طول كان غيابي. كيف الأهل في البلد طول كان غيابي. وإذا ناوية تتجوزي ظريف هلا مستعدة خليكي تشوفي ظريف. إيه بتجوزه بس على شرط.
شو هو هالشراط؟ انك ترضي علينا نحن اثنين وتلبسينا بايدك الخاتمين. احلايين. بل شو مخباله؟ يمكن يتعب يمكن تتيسر أعماله. مين بيعرف بالمستقبل شو مخباله؟ يمكن يتعب يمكن تتيسر أعماله. كل حكاية إلها بداية، كل حكاية إلها بداية، ومأكد في إلها نهاية. موعدنا بالحلقة الجاي، موعدنا بالحلقة الجاي.